مرحبا بكم من جديد في قناة ملخصات كتب. ملخص اليوم لمسرحية روميو وجولييت للكاتب ويليام شكسبير. يمكنكم دعم القناة ماليا من خلال الرابط الموجود في مربع الوصف أسفل الفيديو. كما يمكنكم أيضا أن تحصلوا على النسخة الورقية من المسرحية أيضا من الرابط في مربع الوصف. القصة تدور حول صراع بين عائلتين من أرقى عائلات مدينة فيرونا الإيطالية، عائلة مونتاغيو وعائلة كابوليت. ولا نعلم سبب هذا الصراع، ولكنه صراع منذ الأزل. خلال هذا الصراع يخرج من صلب العائلتين عاشقان، روميو من مونتاغيو وجولييت من كابوليت. تبدأ المسرحية بروميو العاشق لامرأة اسمها روزالاين، ولا تراها في المسرحية. يظهر لنا روميو عاشقا تعيسا وكئيبا، يلهب المسرحية بأشعاره الرومانسية. أفضل أصدقائه ماركيشيو، وهو من أقارب أمير فيرونا. وبالصدفة يعلم روميو بأن هناك حفلة تنكرية لعائلة كابوليت، وهي حفلة تقام سنويا، ويعلم بأن روزالاين مدعوة إليها، فيقرر الذهاب مع صديقيه ماركيشيو وبونفوليو. وهناك يقابل جولييت الفتاة الجميلة الرائعة، ويقع في حبها على الفور. لقد كان روميو واقعا بحب الحب وليس بحب روزالاين، حتى وجد الحب الحقيقي في جولييت. يتحدث روميو وجولييت مع بعضهما ويقعا في الحب، ولكن القدر كان بالمرصاد، فقد تعرف ابن عم جولييت تيبالت على روميو وأراد الشجار معه، ولكن والد جولييت أبى عليه أن يتعارك مع ضيفه في الحفل، خاصة وأن روميو معروف بنبل أخلاقه. في نفس الليلة وبعد انتهاء الحفل يذهب روميو إلى حديقة جولييت ويقف تحت مخدعها. هذا المشهد من أشهر مشاهد الرومانسية في المسرحية على الإطلاق. يتفقا أن يتزوجا في اليوم التالي سرا، فيذهبان إلى القس الذي يزوجهما اعتقادا منه أن زواجهما سيؤدي إلى الصلح بين العائلتين. ولكن نعلم بعد ذلك أن هناك سيدا من أقرباء أمير فيرونا خطب جولييت التي تخبر روميو. كيف لا وهي متزوجة الآن؟ تذهب إلى القس تخبره بالخبر، فيقرر مساعدتهما. بعد ذلك نشاهد تيبالت وهو يبحث عن روميو ليتقاتل معه، فيجد صديقيه، ثم يأتي روميو ويطلب منه تيبالت النزال، لكن روميو يرفض لأنه أصبح نسيبا له. طبعا لا يعلم بأمر الزواج سوى 4 أشخاص فقط: روميو، جولييت، القس، ووصيفة جولييت. عندها يغتاظ ماركيشيو من ردة فعل روميو التي اعتبرها جبنا، فيقرر منازلة تيبالت، ويموت ماركيشيو واضعا حدا بين الكوميديا التي بدأت منذ بداية المسرحية وبين المأساة التي بدأت بموته. هرب تيبالت من مسرح القتال تاركا روميو الذي أعماه الغضب وهو يقسم على الثأر لصديقه. يعود تيبالت لمسرح المعركة لينازله روميو ويقتله، ويهرب بعد ذلك. أمير فيرونا أمر منذ بداية المسرحية بعقاب المتنازلين من العائلتين، لأن مدينة فيرونا الهادئة لا يعكر صفوها سوى صراع العائلتين. عند حضور الأمير إلى المنطقة يعلم بأن روميو قتل تيبالت ثأرا، وعندها يقرر الأمير نفيه.
يصل الخبر إلى جولييت التي تقف إلى جانب زوجها، ويذهب روميو إلى القس الذي يخبره بالحكم، ثم يذهب بعد ذلك إلى مخدع جولييت ليبقى معها إلى الفجر، ويغادر بعد ذلك المدينة دون أن يعلم بأن أمه ماتت حزنا عليه. تمضي أحداث المسرحية سريعا، حيث نعلم أن والد جولييت أعلن تقديم زفافها من باريس يوما واحدا. تذهب جولييت لطلب المساعدة من القس الذي يخبرها بخطته، وهي أنه سيرسل رسولا إلى المدينة ليبلغ روميو بالخطة. أعطى جولييت دواء يجعلها تبدو كالميتة لمدة يومين فقط، تأخذه ليلة زفافها، ولكن للأسف لا يصل الرسول إلى روميو، فقد كان هناك طاعون في المدينة القريبة من المدينة، ويأتيه خادمه الذي لا يعلم بالخطة بخبر وفاة جولييت. عندها يجن جنون روميو، ويذهب إلى صيدلي فقير في المدينة ليشتري منه سما ويعطيه مبلغا كبيرا مقابل السم، ثم يذهب إلى مقابر عائلة كابوليت ليجدها ممددة في تابوتها، ويراها وقد ازدادت جمالا، وأن لون وجهها لا يزال محمرا وليس أبيضا، لكنه لا يعلم أن هذا بسبب أنها ستستيقظ بعد فترة وجيزة. يقابل بعدها باريس الذي جاء ليزور زوجة المستقبل، وهناك يجد روميو ويظن أن روميو جاء ليدنس قبرها، فهو من عائلة الأعداء. وبعدها تنازل روميو وباريس، وقتل روميو باريس، ثم قبل روميو جولييت، وقام روميو بشرب قارورة السم الصغيرة ليموت بين يديها. تستيقظ جولييت من نومها لتجد أن روميو ميت بجوارها، وبدون تفكير تأخذ خنجره لتزرعه في قلبها وتموت هي أيضا. بعد ذلك يأتي الجميع إلى القبر ليشاهدوا الفاجعة التي حصلت، ويخبرهم القس بالقصة كلها. واحتراما وتقديرا للحب الذي ربط بين روميو وجولييت، فقد تعاهد كل من كابوليت ومونتاجيو على الصلح والسلام وإزالة الكراهية والبغضاء من القلوب والنفوس. وقررت عائلة جولييت أن تقيم تمثالا لروميو، كما قررت عائلة روميو أن تقيم تمثالا لجولييت، وكان التمثالان من الذهب الخالص. عن المؤلف: ويليام شكسبير هو الشاعر والكاتب الإنجليزي الذي يصنف كأعظم كاتب في اللغة الإنجليزية، وأعظم كاتب مسرحي على مستوى العالم، وكثيرا ما كان يعتبر الشاعر الوطني لإنجلترا. سبر في مسرحياته أغوار النفس البشرية، وحللها في بناء متناسق جعلها أشبه بالسيمفونيات الشعرية. من أشهر آثاره الكوميدية كوميديا الأخطاء وتاجر البندقية، ومن أشهر آثاره التراجيدية روميو وجولييت ويوليوس قيصر وهاملت وعطيل ومكبث والملك لير. وبهذا نكون قد قدمنا لكم ملخصا سريعا لأحداث مسرحية روميو وجولييت للكاتب ويليام شكسبير. شكرا للمتابعة، لا تنسوا الضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة ليصلكم منا كل جديد مع قناة ملخصات كتب، كل الكتب بين يديك في ملخص.